وفاة ناصر السلوم الوزير القيادي ومهندس الطرق بالسعودية، وإنا لله وإنا إليه راجعون. أعلنت اليوم عن وفاة وزير النقل السعودي عن عمر ناهز 80 عام، حيث ولد في المدينة المنورة عام 1358 هجرية، وتلقى تعليمه فيها وحصل على البكالوريوس من جامعة القاهرة، وبعد ذلك الماجستير ثم الدكتوراه في التخصص نفسه من قبل جامعة أريزونا بالولايات المتحدة الأمريكية. توفى ناصر السلوم إثر وعكة صحية على عمر ناهز 89 عام، حيث تقلد عدد كبير من المناصب، والتي جاءت على النحو التالي: تقلد منصب مدير عام المشاريع في وزارة المواصلات، عمل وكيل وزارة المواصلات، وكيل وزراء المساعد الشؤون الفنية، عين وزير للنقل، وغيرها من المناصب العديدة. وإنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أعطى ولله ما أخذ، وكل شيء عنده بمقدار، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.